فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. الله ما شاء الله الله أكبر. ما شاء الله لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. ما شاء الله فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. الله أكبر. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. ما شاء الله سبحان الله. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت. ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. ما شاء الله ما شاء الله बेटी सही लचक के लिए ये चले ही बैठे لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. ما شاء الله ما شاء الله. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه
नीति आना पाएगा, بارك लेवल पे الله. आना पाएगा. وما هو إلا ذكر للعالمين ما شاء الله الله. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون तकबीर, शाने कुरान, माशाअल्लाह. الله أكبر الله أكبر. जीवें जीवें, ما شاء الله. माशाअल्लाह. وما هو إلا ذكر للعالمين ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم क्या बात है. माशाअल्लाह, माशाअल्लाह. सुभान अल्लाह, सुभान ما شاء अल्लाह. الله. ما شاء الله. जिंदा. الله أكبر الله ما شاء الله. माशाअल्लाह, माशाअल्लाह. आज घंटे चा नहीं करे सी. الله ما شاء الله. وما هو
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. ما شاء الله. بارك الله. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم. الله أكبر ما شاء الله. ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. ما شاء الله. وما أحسنت يا شيخ. ما شاء الله. بارك الله وأحسنت يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زيد فزيد. سبحان الله سبحان الله. ايه صوت ولا زيد زيد. ديري لك ايوه زيد زيد. ठीक है. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا ويقولون إنه لمجنون. ما شاء الله ما شاء الله. أحمد الدرنكي زندباد.
زندباد زندباد فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية وجيء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية नाराए तकबीर ताजो तख्त नबूवत अज़मत कुरान अज़मत साहिबुल कुरान अज़मत कातिबुल कुरान अज़मत नाशिरीनुल कुरान अश-शेख मोहम्मद अहमद अद-दुनकी नाराए तकबीर والشمس وضحيها